السلام عليكم. غادي لفاس باذن الله. راه كاينين 6 ديال الحبات الاخوان ما شاء الله. راه جوج درتهم في كارطونه، وهادو جوج ديال les couples بتاريخ اليوم الاربعاء 19 يوليوز 2023. اللهم بارك الاخوان، كوبلات زوينين في المستوى، شي حاجة اللي جميلة تبارك الله. الصلاح لا في ال traçage لا في الخدمة ان شاء الله ديالهم. نحاولوا نجمعوهم للسيد، وشكرا لكم ومرحبا باي واحد بغى شي حاجة الاخوان. البياسات اللي قلت لكم الاولين هما كاينين جوج هنايا في كارطونه ما شاء الله، يعني 6 ديال الحبات الاخوان. ما بغيتش نديرهم كاملين، كيبقاو يتضاربوا هنايا في ال ring. كارطونه بعدا شوية نحاولوا نجمعوهم السيد باش نديو دابا l'agence باذن الله. نشدو الطريق نتوكلوا على الله الاخوان ونمشيو للغزاله باذن الله. المهم تا هما واكلين شاربين في الطريق ان شاء الله. احنا الاخوان في الغزالة هنايا في الارساليات، الحميمة تا هما غاديين باذن الله. ومرحبا بكم اللي احتاج شي حاجة، الف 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 مرحبا، تحياتي للجميع.